دابا غنقراو السلام عليكم. غنبداو ليكزارسيس ديال نفسي. قالك لا سوسيتي اكس اي لا سوسيتي اللي عندنا هنايا est une entreprise spécialisée dans la production et la commercialisation de pièces métalliques pour l'industrie. Elle met à votre disposition les informations et documents ci-dessous pour effectuer certains travaux d'inventaire relatifs à l'exercice 2014. état des immobilisations amortissables. عطاونا واحد الطابلو، والله حتى هاد المره الطابلو كاين عندنا مبدل شويه. عطانا لي زيموبيليزاسيون اللي عندنا هنا لي فخي دي بوبليسيتي، ماتريال اوتياج، الموبيلي دو بيرو، كاين موبيلي 1 موبيلي 2. عطاونا لا فالور دونطري يعني هي الفالور دوريجين عندنا هنايا. لي فخي بوبليسيتي شرينا ب 48000، ماتريال دو ترونسبور دينا 330000، الموبيلي دو بيرو 1 ب 21600، اما الموبيلي 2 شرينا ب 8400. العدد دونطري عندنا يعني هو العدد امتى شرينا الماتريال. هنا لامورتيزمون عندنا دو مود، حنا عارفين عندنا المود ديغريسيف والمود كونستانت، يعني كونستانت ديغريس لينيير و ديغريسيف لا فاريابل. لو تو دو شاك مود شاك لو تو ديال شاك ايموبيليزاسيون عندنا هنا كيميل، يعني الكيميل عطينا هنايا يعني هو من شرينا ماتريال تاع 2014 شحال كيساوي عندنا. لوبسيرفاسيون يعني الكوفيسيون ديالهم واش بعنا بالمشكل عندنا. قال لك خفايا فيغ. السؤال الاول قال لك ان بتيتا قال لك كالكولي ولا نحسبوا الكيمي دامورتيسمون دو موبيليي 1 يعني فين هو اللي هو هذا اللي عندنا هنايا اون 31/12/2013. يعني باش نفهموا اكثر لما نسمع الكيمي كنحسب من لا دات امتى شريت الماتريال حتى العام اللي طابي ليا هما نحسب يعني امتى شريت الماتريال. غنجيب السؤال الاول تيتا اش كتساوي لينا. قال لك الكيمياء يعني غنحسبوا حنا الكيمياء دامورتيسمون ديال الماتريال 1 يعني غنحسب من لا دات امتى شرينا الماتريال. شريناه لو 12/4/2010 حتى لاش غنحسبوه حتى لو 31/12/2013 يعني من هنا حتى لهنا غنحسب الماتريال. يعني باش نعرف شحال عندي من الموا شحال استهلكت الماتريال. يعني الا حسب يعني 2010 شحال عندنا 2010 عندنا استهلكنا 9 موا، اما 2011 شحال استهلكنا 12 موا، 12 ان استهلكنا 12 موا، اما 2013 استهلكنا 12 موا يعني 12 موا. اللي جمعنا التوتال هنا عندنا 36 زائد إلا جمعنا هنا التوتال ديال الموا غنلقاو 45 موا. يعني شحال استهلكنا من شهر استهلكنا التوتال ديال الموا هو 45 موا اللي استهلكنا فيه الماتريال. دابا خاصني نحسب. كيفاش غنحسب؟ غنطبق الفورميل ديالي اللي هي الكيميل ايتيغال الفالور دوريجين فوا لو تو فوا 1 سور 12 ياك ولا لا فاهمين؟ يعني هنا شحال كتساوي عندنا الفورميل. اول حاجه الفالور دوريجين اللي هي شحال شريت الماتريال هو 21600. فاش غنضربو في لو طو عطينا كونستانت يعني ثابت غادي تكون 10% فوا 10% فوا اش فوا 1 يعني شحال حسبنا 1 شحال استهلكنا من شهر استهلكنا 45 سور 12 يعني التوتال ديال الماتريال شحال استهلكنا فيه استهلكنا 8100. هي هذا هو الكيميل ديالنا اللي طالبوا لينا. السؤال الثاني اش قال لك لي دوطاسيون اون امورتيسمون دو ليكزرسيس 2014. فما نسمع هاد لي دوطاسيون نعرف راسي غنحسب ديال الماتريال كاملين. يعني غنحسب ديال لي دوطاسيون ديال الماتريال كاملين هادي بي يعني لي دوطاسيون يعني دوطاسيون ديال ليكزارسيس 2014 غنحسبو ياك فاهمين. غادي نجي هنايا اول حاجه باش غنبدا بلي فخي بوبليسيتي. عندنا لي فخي بوبليسيتي هنا قبل نطبقوا الفورميل ديال الدوطاسيون لا لاميت نحطوه فالور دوريجين فوا لو تو فوا 1 سور 12. واخا نهار الوطني نحط لهم هنا السؤال الدوطاسيون ديال ليكزارسيس اللي عاطينا ونكتب لهم هنا الفورميل ديالها باش مابقاش نعاود نبقى نعاود في الفورميل ديالي كل مره نعاودها. هي في النهار الوطني كيطلبوا منا نحسبوا لي دوطاسيون كنبينوا لهم حتى حنا الفورميل ديال هنايا. عندنا هنا لي فخي دي بوبليسيتي ايتيغال الفالور دوريجين ديالهم هي بشحال شريناهم 48000 فوا لو تو انه كونستانت يعني هي 20% فوا 1
ان اش كنجيو نديرو هنا بالنسبه لي فري دي بوبليسيتي كيكونوا اون نون فالور، يعني لي موبيليزاسيون اون نون فالور دائما كنحسبوهم 12 موا، واخا نكون شاري انا في لو 10 ولا لو 11 يعني كناخذ العام كامل، يعني غناخذ لو 12 سور 12 دائما الموبيليزاسيون نون فالور كناخذ العام كامل. شحال غادي يساوي عندنا هنايا؟ غادي يساوي هو 9600. نجيو من وراها اش عندنا اللي بقات لينا هي ديال الماتريال اوتياج، يعني الماتريال اوتياج كيفاش هنا انستالاسيون باش ندوخوش مع دي الماتريال اوتياج. شحال لا فالور دوريجين ديالو؟ هو 330000. فاش غنضربوه في 10%. راه كنلاحظوا واحد القضيه انه ديغريسيف عندنا الكوفيسيون 10% ديال لينيير مضروب في 3 هي 30، يعني لو طو ديغريسيف هو 30 فوا لا دات امتى شريناهم. حنا كنحسبوا غير ديال 2014. واش شرينا في 2014؟ لا. بعناه في 2014؟ لا. يعني 2014 غادي يكون عندنا العام كامل. باش نفهموا اكثر انه الماتريال امتى غادي يتامورتي؟ غادي يتامورتي على 10 سنين. ياك كيفاش قلت لكم انه غادي يتامورتي على 10 سنين؟ غنطبقوا الفورمي ديالنا لو طو ايتيغال هو 100 سور 1، يعني عندنا لو طو ايتيغال 10% هي 100 سور 1. حنا بغينا نعرفوا لا دوغي دو في ديال الماتريال 1 اش كنديرو دابا العكس ديالها غنديرو 100 سور 10، يعني 1 لا دوغي دو في ديالها هي 10 ياك هي اللي منين جبنا، يعني الماتريال غادي يتستهلك على 10. بالنسبه ل 2014 غادي يكون عندنا العام كامل. علاش العام كامل؟ حنا غنجيو نشوفوا 2011 شحال عندنا من موا 9 عندنا 4 موا 2012 يعني العام كامل، 2013 العام كامل، 2014 العام كامل، يعني هي غتكون 12 سور 12. يعني شحال غتساوي عندنا هنايا؟ الا لاحظنا هنايا غادي تساوي عندنا لا فالور هنايا غتكون 12 سور 12. هنا يعني دابا وصلنا للديغريسيف اللي عندنا هو هذا. بالنسبه للديغريسيف اش كنجيو نديرو؟ كنحطو ديال اش غنحسبو ديال الماتريال اوتياج. كيفاش غنحسبو؟ غنحطو الفورمول ديالنا. اول حاجه اش كنلاحظ انه ديغريسيف هنايا عندنا مشكل. باش نحسب ديغريسيف كنا كنخدمو في الطابلو باش ناخذ فالور دوريجين، ما كناخذش باش شريتو، كناخذ ديال ان موان، يعني هنا نردو البال مزيان. باش نحسب هنايا بالنسبه للديغريسيف كناخذ بشحال شريتو 330000 ناقص 184470 اللي هي هادي فوا 30. منين جبناها؟ هي عندنا 10% فوا الكوفيسيون هي 30% هنايا فوا، يعني التوتال غادي يكون عندنا 2014 العام كامل. علاش شرينا حنا في 2011؟ يعني غادي يكون عندنا 4 موا، عندنا 12 غتكون كامله، 13 كامله، 14 غتكون عندنا حتى كامله، يعني 12 سور 12. ياك مفاهمين؟ بغينا نعرفوا لا دوغي دو في ديال هاد الماتريال اللي اش كنديرو لو طو ايتيغال هي 100 سور 1، يعني لو طو شحال عندنا هنايا؟ هو عندنا هنايا 10% حطينا هنايا ايتيغال 100 سور 1. باش نعرفوا 1 كناخدو 100 نقسمو على 10 يعني كتخرج ليا 1 هي 10، يعني 10 سنين الماتريال عندو لا دوغي دو في ديال. نكملو هنايا عندنا شحال غتساوي لينا هنا الفورمي؟ غتساوي اللي حسبنا في الكابيل غتخرج لينا 43659. دابا اش بقات ليا؟ بقى ليا ديال الموبيلي دو بيرو. الموبيلي دو بيرو عندنا الاولاني نحسبوه اول حاجه اش كنعرفوا عليه انه كونستانت، يعني غنطبقوا الفالور دوريجين. الفالور دوريجين ديال مو الاولاني يعني هي 21600 فوا اش فوا 10% فوا لا دات. لا دات بالنسبه ل 2014 واش العام كامل 2010 ما كتهمناش، كتهمنا هي 2014. 2014 امتى عندنا الماتريال؟ اول حاجه الماتريال امتى تباع؟ سيدي نديرو حنايا السيدي امتى تباع عندنا الماتريال باش يبان لينا هنايا مزيان. غنديرو حنا السيدي تباع نديرو 31
31 نديرو هنا يعني تبع عندنا لو 31 12 دو 2014 باش نعرفو هنايا ياك. يعني شحال من موا استهلكنا في 2014؟ استهلكنا 2 موا، يعني هي 2 sur 12 يعني شحال لا فالور اللي تخرج لينا؟ هي 360,000. غنجيو للماتريال الثاني شحال غنديرو لا فالور ديالتو؟ هي 8400. فاش غنضربوها في 10% يعني غنجيو نشوفو الماتريال شحال استهلكنا من شهر في 2014. امتى شرينا؟ لو 6 5 2014 يعني استهلكنا من 5 غنحسب حتى لو 31 12 يعني شحال من شهر عندنا 8 موا يعني 8 sur 12. شحال غتخرج لينا هنا لا فالور؟ غتخرج لينا هي 560,000. لو دوزيام كيسيون اش قالك؟ قالك تيتا اش قالي؟ لي دوطاسيون اون امورتيسمون دو ليكزارسيس. يعني اش قصدو به هنايا؟ كاين عندنا بروبليم هنا زعما ندوزو لونغوجيسترمون ديال لي دوطاسيون. لونغوجيسترمون ديال لي دوطاسيون لي زيكريتور ديال الدوطاسيون اش كيكونوا عندنا؟ اول حاجه لي فخي فين داخلين؟ كندوزو بعد الكونت جورنال اللي هو هذا اللي عندنا ياك فاهمين وهذا. لا دات غادي يكون عندنا لو 31 12 2014 العام اللي خدامين فيه هو 2014. بقاو لي دابا لي زيكريتور. هنا في الديبي كنا كنقولوا غنديرو الدوطاسيون في كريدي لامورتيسمون. اول حاجه لي فخي بوبليسيتي فين كيدخلوا عندنا؟ لي فخي كيدخلوا في الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون ديال لي موبيليزاسيون اون نون فالور يعني ما عندهمش واحد القيمه. اما الماتريال اوتياج ولا الموبيلي دو بيرو فين كيدخلوا عندنا في الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون ديال لي موبيليزاسيون كوربوريل ياك فاهمين. اش يبقاو ليا؟ تبقى لي العكس ديالها داكشي اللي غادي تامورتي غادي تستهلك. اول حاجه اللي غادي تستهلك غنبداو به هو لامورتيسمون ديالك ديال لي فخي دو بوبليسيتي. هذاك هما اللي غادي يتامورتي فخي بوبليسيتي. العكس ديالها اللي غادي تامورتي هو لامورتيسمون ديال ماتريال اوتياج ديال ماتريال اوتياج. اش غادي تامورتي عاوتاني اللي عندنا هنايا؟ غادي تامورتي ديال الموبيلي دو بيرو. يعني الموبيلي دو بيرو عندنا جوج، الموبيلي دو بيرو عندنا 1 و 2 ياك فاهمين. هنا الدوطاسيون ديال اش من عام؟ الدوطاسيون ديال ليكزارسيس 2014 ياك فاهمين. اللي كيبقى لي هنا اش غنجي ندوز الدوطاسيون لي موبيليزاسيون نون فالور شحال لا فالور ديالهم؟ حنا ديجا حسبناهم اللي هما هاد نبدلو هنا ندير شي لا كولور مغاير يعني هما 9600 غنحطوها في الديبي وغنحطوها في الديبي. اش يبقى ليا؟ الدوطاسيون ليكسبلوطاسيون ديال لي موبيليزاسيون كوربوريل. يعني لي موبيليزاسيون كوربوريل عندنا جوج، عندنا انستالاسيون ماتريال اوتياج اللي حسبناها اللي هي هادي غنحطوها هي 43659 وعندنا لامورتيسمون دو موبيلي دو بيرو. لامورتيسمون ديال الموبيلي دو بيرو عندنا جوج، عندنا هذا وعندنا هذا يعني غنديرو لا صوم ديالهم شحال غادي يخرج لينا؟ هو 920,000 يعني هادو لا صوم ديالو هو 920,000 حيت داخلين في الموبيلي دو بيرو ياك هو اللي حطينا هنا. اش يبقى لي؟ الكوربوريل داخلين فيهم هادو بجوج كوربوريل يعني هو لا صوم ديالهم فين غنحطو 44,579 غنحطهم هنايا ياك فاهمين. دابا اش بقى لي؟ لي كونت عندنا 6191 6193 هنا عندنا 28,117 عندنا 28,003 جوج 28,035 واحد. اش قالوا لك هنايا؟ لا ريغولاريزاسيون غولاتيف دو لا سورتي جوستيفي بار الكالكول. مزيان هذيك كما خدمنا في الفيديو السابق ديال السيسيون راه قلت لكم هذه اللي كتبقى تحط عندنا في الوطني باش نعرفوا. هنا قال لك لا ريغولاريزاسيون غولاتيف على سورتي الموبيلي يعني هذيك ليكريتور الدوزيام اللي خدمنا حنا اللي فيها اش عندنا فيها اللي كتكون على هذا الشكل بلاتي نديروه هنا. إلا غتكون هنا لامورتيسمون ديال الموبيلي دو بيرو اللي بعنا موبيلي دو بيرو. هنا عندنا الفينا ديالات ديزموبيليزاسيون كوربوريل سي دي وهنا اللي غادي يتبع عندنا هو الموبيلي دو بيرو ياك ولا لا فاهمين. هنايا اش بقى ليا؟ يعني هنا السورتي ديال الموبيلي
موبيلي 1. هنا لا دات غادي يكون لو 31 12 2014. لي كونت اللي عندنا هو 28 35 1. هنايا 65 13. هنايا 23 51. دابا بقى لي جوستيفيكاسيون كيفاش غنحسب هادشي. اول حاجه غنبدا نطبق الكيميل اش كيساوي ليا هو الفالور دوريجين فوا لو طو فوا 1 سور 12 يعني 1 من لا دات اشا من لا دات امتى شرينا الماتيريال لاشا حتى لا دات ديال الفونت ياك. يعني هنايا باش نطبقها هي الفالور دوريجين بشحال شرينا هذا اللي بعناه شريناه ب 21000. فاش غنضربو في 10% ياك هاي اللي عندنا هنا 10% مضروبه فاش في 47. منين غنجيبو 47 من نهار شرينا يعني امتى شرينا الماتريال في 2010 وامتى غنبيعو في 2014 يعني 2010 عندنا 2011 عندنا 12 عندنا 13 عندنا 14 بعنا في الماتريال. 2010 شحال استهلكنا من شهر يعني استهلكنا 9 موا. هنا عندنا 12 موا هنا 12 موا هنا 12 موا هنا بعنا يعني شحال استهلكنا 2 موا اللي درنا الطوطال هو 47 موا شهر اللي عندنا هنايا فوا 47 على 12 يعني الطوطال شحال غادي يخرج لينا هو 8460. الفينا اش كتساوي لينا؟ الفينا اتيغال هي الفالور دوريجين موان الكيميل ديال 2014 اللي حسبنا هو بشحال شرينا حنا الماتريال 21600 ناقص الكيميل اللي هو 8460 اتيغال شحال كتساوي عندنا هنايا 13140 يعني 8460 غنحطوها هنا 13140 غنحطوها هنايا. هنا نديرو لا فالور ديال هذا بلس هذا كيعطينا هو الفالور دوريجين بشحال شرينا الماتريال. مع عمرو يجيني يفوت الفالور دوريجين هذه لا فالور دوريجين. وصلنا للكيسيون 3 قال لك ليس خي دو طابلو ديال زوموبيليزاسيون اوركو فينونسيير. باش نرسمو هاد الطابلو اول حاجه خاصنا نعرفو نرسمو عندنا التيتا خاصنا نرسمو باش كيبدا عندنا لا ناتور عندنا المونطون ديبيت ليكزارسيس اللي كيكون في ديبيت ليكزارسيس ياك فاهمين. من وراه اش كيكون عندنا لوغمونطاسيون اش كتعني لوغمونطاسيون هذاك الشيء اللي شرينا ديال في ديك ليكزارسيس يعني لوغمونطاسيون اش كتعني هذاك الشيء اللي شريناه في 2014 عندنا هنايا ديمينياسيون يعني هذاك الشيء اللي بعناه الماتريال في 2014 ولا اللي خرج عندنا السورتي. وهنا المونطون في ديكزارسيس يعني حنا غنجيو نشوفو كل حاجه بكل حاجه. لا ناتور هاد الطابلو اول حاجه باش كيبدا عندنا بلي موبيليزاسيون اون نون فالور الحوايج اللي ما عندهمش قيمه ياك هذا هو التي. شنو هو الحاجه اللي خدمنا حنايا؟ خدمنا لي فري دو بوبليسيتي اللي هما هادو. غنجيو اول حاجه اش غنجيو نديرو غنحطو هنايا لي فري دو بوبليسيتي اللي هما هادو اللي عندنا. المونطون ديبيت ليكزارسيس او بعدا اول عام العام اللي خدامين فيه حنا هو 2014 يعني هنا المونطون ديبيت ليكزارسيس يعني كيكونوا ديال 2013. هذا لوغمونطاسيون هذاك الشيء اللي شريناه في 2014 هذا اللي شريناه في 2014 الفان ديكزارسيس هذاك الشيء اللي بقى عندنا في 2014 ياك فاهمين. لي فري دو بوبليسيتي 2013 حنا غنجيو نشوفو من طابلو دامورتيسمون امتى شريناهم 2014 يعني ما كانوش عندي شي حاجه في 2013. اما لوغمونطاسيون امتى شريناهم في 2014 شحال لا فالور ديالهم شحال شريناهم 48000 يعني غنحطو هنا 48000. ديمينياسيون واش بعناهم؟ لا ما بعناهمش ما خرجوش من عندنا. مونطون فان ديكزارسيس هو كيفاش غنحسبو غنطبقو على 1 وهادي 2 3 وهادي 4 عندنا 1 بلس 2 موان 3 ايتيغال 4 يعني غتبقى لينا هي 48000 يعني هادي زائد هادي ناقص هادي غتبقى هي نفسها. اش يبقى لي من وراها؟ لي موبيليزاسيون موبيليزاسيون انكوربوريل يعني لي موبيليزاسيون انكوربوريل ما عندناش يعني اللي عندنا هما لي موبيليزاسيون كوربوريل. لي موبيليزاسيون انكوربوريل اش عندنا؟ اول حاجه عندنا انستالاسيون ماتيريال اوتياج يعني شحال لا فالور ديالهم العام اللي فات بشحال شريناهم يعني لا فالور ديالهم بشحال شريناهم
في 2013 شريناهم قبل، شريناهم في 2011. يعني 2013 كانوا عندي الماتريال، يعني شحال لا فالور ديالهم هي 330 ألف. لوغمونطاسيون واش شرينا شي ماتريال اوتياج عاوتاني؟ لا ما شريناش. بعنا شي ماتريال ما بعناش، يعني لا فالور اللي غتبقى عندنا هي هنا ما شريناش ما بعناش، يعني غتبقى هي 330 ألف. اش تبقى هي من وراها؟ الموبيلي الماتريال ولا موبيلي دو بيرو اللي عندنا في 2000 قبل 2014 كانوا عندي. اش كان عندي؟ كان عندي غير واحد. 2014 هذا شرينا في 2014، ولكن قبل 2014 كان عندنا واحد. شحال القيمه ديالو؟ هي 21600. هي اللي غنحطو هنايا 21600. لوغمونطاسيون واش شرينا شي واحد في 2014؟ ها هو عندنا لا داتنا 2014. نجيو نشوفو شرينا واحد اللي هو هذا لا فالور ديالو، غنجيو غنحطوه هنايا. شحال شريناها؟ شريناها ب 8400. اش يبقى لي دومينياسيون واش بعنا شي واحد؟ غنجيو نشوفو شنو اللي بعنا. هو هذا شحال لا فالور ديالو؟ هو 21600. غنحطو هنايا 21600. اش تبقى لي نحسب؟ غندير 1 بلس 2 موان 3 ايتيغال هو 8400. يعني عندي هادو جوج تبع لينا. هاد شحال بقى عندنا؟ هذا هي هذا لا فالور ديالو. هذا الطابلو اللي خدمنا دابا خدمنا طابلو الموبيليزاسيون اونتر كور فينونسيير اللي خاصني نعرف انه هاد الطابلو كيعمر غير بين لي فالور دوريجين ديال اللي شرينا بهم الماتيريال. دابا بقى لينا تي بي هو الطابلو دامورتيسمون، ياك طابلو دامورتيسمون اللي هو عنده الشكل بحال الطابلو اونتر كور فينونسيير. يعني اش كيكون عندنا الكيميل ديبي ليكزارسيس، ياك فاهمين؟ ديبيت ليكزارسيس. هنا كيكون عندنا الدوطاسيون ديال ليكزارسيس. عندنا من ورا لامورتيسمون ولا لي موبيليزاسيون سورتي، ياك ديال الماتيريال. وهنا كيبقى لينا الكيميل دامورتيسمون فان ديكزارسيس. دابا غنجيو نحسبو كل حاجه نعمرو بهاد الطابلو كيكون على هاد الشكل. وهنايا كتكون عندنا لا ناتور تا هو فيه لي موبيليزاسيون نون فالور، وفيه عندنا لي موبيليزاسيون كوربورال و انكوربورال. باش غنبداو دائما كنبداو بلي موبيليزاسيون نون فالور. ملي باش غنبداو لي موبيليزاسيون نون فالور اول حاجه عندنا اللي هي فري دو بوبليسيتي. لي فري دو بوبليسيتي غنجيو نشوفو هنايا. كندير لكم مثال هاد الباسي ديبيت ليكزارسيس ديال 2013. هنا 2014 هنا 2014 ياك متفقين. لي فري دو بوبليسيتي في 2014 غنشوفو هنا امتى شريناهم في 2014 يعني 2013 عندنا خاويه. الدوطاسيون ديال 2014 حنا ديجا حسبناه شحال هي كتساوي عندنا لي فري هو 960000. غنحطوه هنا 960000. ها هي 960000. صوتي واش تباع عندنا الماتيريال؟ نجيو نشوفو لا ما تباعش. يعني عندنا هنايا تيل شحال بقى عندنا؟ غنديرو 1 بلس 2 موان 3 غيبقى هي نفسها 960000. من وراها اش عندنا؟ عندنا لي موبيليزاسيون انكوربورال، يعني ما عندي حتى شي حاجه هنا، ما عندي حتى شي حاجه. اللي كيبقى من وراها لي موبيليزاسيون كوربورال. لي موبيليزاسيون كوربورال عندنا دو ماتيريال. اول ماتيريال اللي عندنا هو انستالاسيون ماتيريال اوتيير. من ورا عندنا الموبيلي دو بيرو، ياك عندنا موبيلي دو بيرو. غنجيو نشوفو انستالاسيون ماتيريال اوتيير. غنشوفو بالنسبه للعام اللي فات الكيميل ديالها ها هو عندنا اللي هو 184470. غنحطو 184470. الدوطاسيون ديالهم اللي حسبناه في هذا العام اللي هو شحال استهلكناه في 2014 اللي هي شحال لا فالور ديالهم هي 43659. واش بعنا شي ماتيريال؟ لا ما بعنا حتى شي ماتيريال تيري. يعني اش غنجي ندير هذا زائد هذا كيعطيني لا صوم ديال هذا 228129. هنا اللي بقى عندنا الموبيلي دو بيرو
عفوا نشوفوا واش كيتسجل. بقى عندنا موبيلي دو بيرو. الموبيلي دو بيرو اش غنجيو نديرو؟ غنجيو نشوفوا ليكزارسيس ديال 2013. واش كان عندي شي حاجه 2013 راه ديجا حسبنا شي حاجه ديالها. هاو حسبنا واحد شحال لا فالور ديالها، واحد شرينا في 2014 يعني مارك، وواحد شرينا في 2010 يعني هذا اللي غادي يكون عندنا الكيميل ديالو ديال 2013. شحال لقينا لا فالور ديالها حسبنا هي 8100. غنجيو نحطوه هنا 8100 ياك. الدوطاسيون اللي حسبنا ديالهم بجوج، راه حسبنا في واحد السؤال خرج لينا هو 920 هي هذا 920. من وراء لامورتيسمون اموبيليزاسيون سورتي يعني باينه ماتريال. يعني هاد لي كريتور منين كنعمرو هاد الكولون ديال لامورتيسمون كنمشيو لي كريتور ديال السيسيون اللي درنا اللي هي غناخدو هاد لا فالور هادي هي اللي غناخدو نحطو في الطابلو دامورتيسمون. يعني شحال 8460,000. يعني شحال غادي يبقى لينا هنا الكيميل دامورتيسمون بان ديكزارسيس يعني هذا بلس هذا مو هذا شحال خرج لينا هي 560,000. حتى هنايا خدمنا دابا حتى هنايا خدمنا شويه لي كا اللي غادي يقدروا يتحطوا لكم في الوطني. خدمنا شفنا لي موبيليزاسيون سي دي، شفنا هنا حتى هنا خدمنا كاع لي كيسيون اللي كيتحطوا في لامورتيسمون. خدمنا اول حاجه طابلو دي موبيليزاسيون فينونسيير، طابلو دامورتيسمون، خدمنا البيلون، خدمنا لو مود لينيير، لو مود ديغريسيف، دوطاسيون، لي زيكريتور ديالها. دابا حتى هنا كملنا بارتي ديال لامورتيسمون.